يعني هي بتكون محشية مانجا. الحلو خرافي، لازم تعملوه. طريقته سهلة، بدكم 4 بيضات، بنخفقهم كويس لما يصير قوامهم هيك كريمي، بنحط رشة فانيلا و4 معالق كبار من السكر. طبعا هاي الحلو ابدا ما في حلاوة، يعني حتى انت ما بتحبي الحلو غير تحبي هذا الحلو، حلاوته معتدلة. بعدين نضيف 50 جرام من الزبدة المذابة، بنخفق وبنضيف عليه كوبين حليب وكوب ونص من الطحين بس. يعني تخيلوا 4 مكونات فقط لا غير. بصراحة طيب أذكى من الكريب العادي، هذا الكريب الآسيوي. طبعا أهم شي تصفوه عشان ما يكون فيه كباتيل، بصير عندكم القوام ناعم. بتسخنوا الكلاية عندكم، لازم ما تكون لاصقة، بتدهنوها بشوية زبدة، وتأكدوا إنه يكون الكريب كثير ركيك. يعني إحنا هون خملناه، بس لازم تكون أرك من هيك. بنحط 3 حبات من الكريب قبال بعض، بعدين بنحط الكريمة، كريمة الحلويات ومانجا، ممكن تحشوها فراولة. الطعم ما أحكي لكم دمار. طبعا حطوها بالفريزر لمدة ساعتين وخلص، قطعوها وكلوها مع فنجان قهوة. اشي من الآخر يا بنات، خنفشاري. متحمسة نجرب. واو، وباردة. اللي ما بتحب الحلو تجرب هالوصفة، غير تعجبكم.